عليكم الزلف الاول. اليوم ندير لكم كيفية حلوة croquet الشطرنج، normalement معروفه، انا نديرو بالطريقة تاعي. الولاد شهاو، درت لهم croquet déjà normal، خلاص عياو، قالوا لي بدلوا لنا شوية ماما. راني ندير لهم هادي ال croquet شطرنج، يعني كنت نديرها هي déjà، بصح نديرها بال sirop. اليوم ما حبوهاش بال sirop، حبوها ناشفه. بلا ما نعطلكم، هاد قلا كنت تسكين غاسيني les croquets يتمقن الدومينو. ان شاء الله تعجب. نروح les ingrédients، غادي نبداو القبايلي ومن بعد نقول لها تعرف. سعر ديال الكيله سغا كي سوا هكا سلفيراي toujours سعر الكيله ندملالين وينتي غازل 4 وتسمينتا parce que الكاكاو، الكيلو السكر، الكيله ونص الزيت، ثا الكاكاو، ثا paquet دوزكين la levure chimique، راني غاس paquet ال flan chocolat. هاد عيب استعرفت. عندي كيله تاع البيض، كيلو ونص تاع الزيت، كيله تاع السكر، ما نكثروش السكر parce que كاين ال flan. عندي paquet تاع flan نواره، هادوك تاع الساشيات individuelles. اذا عندك تاع الميزان ديري 4 مغارف كبار تاع ال flan تاع الميزان، paquet ونص تاع levure chimique، 2 مغارف ولا وحده تاع الكاكاو على حساب الكاكاو تاعك. هنا نزيد نص كاس تاع الزيت هذاك parce que درت كاس برك، كاس زيت. وهنا ندير كاس ونص تاع مايزينا. هاد عوده نعاود: كيله تاع البيض، كيله تاع السكر، كيلو ونص تاع الزيت، كيلو ونص تاع مايزينا دوك نديرها. عندي paquet ونص تاع خميره، 2 مغارف تاع كاكاو ولا وحده كما تحبي. ديري sachet، يعني un paquet تاع ال flan نواره شوكولا. اذا عندك تاع الميزان ديري 4 مغارف. ندير المايزينا تاعي ندعيو داس القبايليت، الكيلو الفرينه، الكيلو السكر، الكيلو ونص المايزينا، الكيلو ونص الزيت، سنة غنجاوين الكاكاو، ثا paquet دوزكين la levure chimique، ثا paquet ال flan. زلت 4 غنجاوين تيمقرانين. نكتجمع كوبيني les ingrédients، يعني الفرينة ادرويغ ثينا la vanille parce que ثينا سهل، ماشي نتايا ال flan الا قد تايني au chocolat تروح شي طوح الا مع دوك تسكن la pâte سمكة تماك. ثينا la vanille سهل، تاي ال flan يقعن parce que ديس الكاكاو الا قد تجمد شويه، كتبقى مترض بنت مليح. درت هادي parce que هادي صعيبة la pâte، parce que هاديك تاع la vanille سهله، هادي كاين فيها كاكاو. اذا درتي la farine شوية بزيادة تولي لك قاصحه. نروح انا ندير la الكاكاو، oh pardon، ندير la farine، ندير الاخرى ومن بعد نوليو نشوفوها كيفاش نديروها في السنيوه. les pâtes تاعي كيفاش جاو؟ هذه تاع ال flan vanille، هذه تاع flan chocolat. اي بديتها هنا، درت ال moule، دهنتو هاد السنيوه، درتها la farine، commencer كياخذ ما يوت ملات يوت بركانت هكايا. ومن بعد ما تقدر كي تروحي للصف الثاني تخلفي la couleur هكذا. هذا خدمت كاينه ثورة كمل غا سنيويه غافاك la pâte هادشي كرا غاتسو، ومن بعد تقلاو تسخينه طبق التقديم. شوفوا الكاطو تاع الشطرنج تاعي راه هو جا croquet شطرنج، جا روعه. شوفوا كيفاش جاني الداخل يتفتت. ها شوفوا، ها شوفوا كيفاش يجي روعه. كتشوفوا الريحة تاعو. قسمت لكم هكذا تشوفوا من الداخل كيفاش جا، تجي ذوقه ما شاء الله، جا خفيف. اش غتعجبكم الطريقه. اللي حابة دير sucre glace من الفوق تدير له sucre glace. انا كنت ندير له شوية sirop. ديري كاس سكر، 2 كيسان تاع الماء، خليهم يغليو فوق النار، ومن بعد كي توصل 10 دقائق حسبي 10 minutes après طفيه، ديري شوية la vanille وسقي به هاد الكاطو تجيك طري. الولاد ما يحبوش هكذا. اليوم درتو ساده، ما درتو لا sucre glace لا شربات لا والو. القهوة تاع العصر ولا القهوة تاع الصباح جربوه، ان شاء الله ما تندموش. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. Restez chez vous. الى اللقاء.